السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم شيوات حليمة بوحمان، مرحبا بكم معايا في القناة. اليوم ماشي كالمعتاد غادي نقدموا شهوة وهو نهار غادي نخرجوا، يعني تخرجوا معايا واحد الخريجة خفيفة ظريفة للسوق، يعني السوق الأسبوعي وكذلك سوبر مارشي اللي كنتقدم منه. غتخرجوا معايا وأول مرة. كيف كتشوفوا هنايا هاد السوبر مارشي، يعني غادي نبدا لكم بهاد الورود وهاد الألوان الزاهية، وهي هاد المشتل الصغير. كاين في هاد السوبر مارشي، يعني كيديروه للناس اللي كيكون يعني عزيز عليهم ولا كيبغيو هاد أنواع من الورود وحتى زراعة الورود. بالنسبة لهاد المحيبقات الصغار، يعني كياخدوهم الناس ويزرعوهم اللي عندهم هكا شي بقيعة صغيورة في الديور ديالهم. يعني سبحان الله هاد البلاد، يعني الأرض ديالها شبعانة ما، يعني اللي زرعتيه فيها كيطلع. بالنسبة لهذا راه اليازير، يعني هذا موجود تبارك الله، يعني بلا ما يزرعوا الواحد هنا موجود لا اليازير ولا حتى ورق الرند. وهنا كيف كتشوفوا يعني هاد المشتل كيعطي واحد الرائحة عطرة ويعني غزالة، يعني بالورود. وكيف كتشوفوا هذه البصيلة هما كياخدوا هاد الأنواع من المحيبقات كيديروهم يعني زينة وكذلك كحماية. في الصيف كيكون الناموس والبصل كيمنع الناموس يعني يدخل للدار، يعني هذه معروفة. وكيف كتشوفوا يعني هاد الأشكال ديال المحيبقات اللي فيهم البصل وفيهم داك يعني الوريقات ديالهم. وهنا بالنسبة اللي يعني اللي عنده كيف قلت شي بقيعة الأرض وهذه يدير فيها هاد الفروتة دي بوسكو ولا الفواكه ديال يعني كيف كتشوفوا اللي فيها التوت البري واللومبوني إلى آخره، يعني الفواكه البرية. وهنا كيف كتشوفوا هاد النوع من أنواع الصبار لهاد الشكل كيديروه كزينة، يعني في الديور. هنا أنا كيعجبني هاد الشي، ولكن للأسف ما عنديش فين ندير هاد الشي. يعني بالنسبة لي أنا ساكنة غير في عمارة وفيها غير يعني يعني غير الديور غير عاديين، يعني ما فيها لا ماشي دار هكا يكون فيها الجريدة ولا هادي. وهادو الأدوات اللي باش يستعملوا على حساب يزرعوا الورود هذه. وهنا بالنسبة للمقاس كاع الأشياء اللي كتخص الغرس واللي كتخص الأنواع الغرس موجودة هنايا. كيف قلت هاد البلاد تبارك الله الأرض ديالها غير كتزرع فيها شي حاجة وكتطلع شبعانة ما. وهنا كيف كتشوفوا هاد الفاز أنا شفتو هنايا يعني غزال عجبني. الأولى كيسحبنيش تمنه غير كيف كتشوفوا أورو 70، ولكن ملي هبطت عينيا عاد لقيتو ب2 €90. ولكن أنه هو يعني كنشوفوا بأنه هو رخيص، يعني الثمن رخيص ماشي ما غاليش. وكيف كتشوفوا زوين وثقيل. وهنا كيف غادي تشوفوا هنا كذلك عندهم دوك عفوا عندهم دوك المحيبقات يعني الشجيرات الصغار هكا، يعني كيغرسوهم، يعني كيشريوهم هكا ويغرسوهم كيف قلت في شي عندهم في الجريدة ولا شي حاجة يعني فين كيغرسوا. وكذلك الورود. وهنا كيف كتشوفوا كذلك هاد المنظارين حتى هما كيشريوهم ويغرسوهم وكيديروها كزينة للديور ديالهم هكا أمام الأبواب ديال الديور ديالهم وحتى في الحدائق ديالهم. وهنا كيف كتشوفوا حتى داك الليمون الصغير وكذلك هاد الحامض حتى هو البلدي. وهنا كيف كتشوفوا يعني الليمون ولا المنظرين بالاشكال ديالو هذاك الحامض الصغيور. وهنا كذلك كيف كتشوفوا شجرة ديال الزيتون كذلك كيشريوها وكيزرعوها في الجردة ديالهم. وهنا كيف كتلاحظوا الورود اللي يعني ريحتها عطرة وغزالة. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو لأول مرة، يعني قلت نقربكم شوية من الأجواء ديال الناس اللي في الغربة. وهنا كيف كتلاحظوا الخبز ديالهم اللي هو على هذا الشكل، يعني هو واخا انه هو لذيذ وهادي، ولكن بالنسبه ليا انا ما كيعجبنيش كيجيني قاصح. اللي كنفضل غير الخبز اللي كنطيب الا اقتضى الحال كناخذ الباريزيان. كيف كتشوفوا هذا الخبز في نفس الوقت كيطيبوه عندهم فران هنا كيطيبوه وكيخرجوه يبيعوه، يعني ما كيجيبوهش من شي قنت. يعني عندهم فران داخل السوبر مارشي، يعني الخبز ديالهم كيف كتشوفوا هذا الفرن ديالهم.
وهنايا الخبز بالأشكال كيف قلت والأنواع ديال القمح الصلب وديال انتجرال وكلشي. وهنا كيف كتلاحظوا هنايا الفواكه المجففة اللي واضعينهم في علب، هذا العنب تبارك الله كبير. وهنايا كيف قلت الفواكه المجففة ولا المكسرات اللي هما يعني يديروهم هكا في هاد العلب، كيبيعوهم هكا يعني كادوات ولا ريغالو للناس هكا بعضياتهم كيتهداو بالمناسبة نيت كاين واحد الفيستيفال عندهم هنا ولا الكرنفالي، يعني هاد الأشياء كيهديو بعضياتهم به، يعني كيكون فواكه مجففة ولا مكسرات موضوعين في دوك العلب. وهنا كذلك كيف شفتوا هاد القريعة فيها غير الزنجلان وهذا كيف كتشوفوا الحبوب. وهنا كيف كتشوفوا حتى من اللوبيا والعدس والزرع حتى هو كيدار يعني هدية. وهنا كذلك كاين عندهم داك الشامبينيون مجفف كيكون شوية غالي هذا، كيوضعوه في دوك العلب ولا في هاد خنيشات. وكاين موجود كلشي تبارك الله، يعني كاع المواد، التمر، الشريحة، هذا التمر الإسرائيلي ولا ما عرفت، المهم مكتوب عليه إسرائيل، ولكن تبارك الله راه كبير. وهنا كيف كتشوفوا يعني لي دولتشي ديالهم ولا لي طورطات. وهنا الكعك ديالهم على هاد الشكل كيف قلت لكم، عندهم واحد المناسبات ديال الكرنفال، يعني هاد الاشياء كيديروها يعني في هاد الوقت، يعني هذا هو وقت ديال هاد الحلويات. كيف كتشوفوا الناس فاش كيوصل هاد الوقت ديال الكرنفال كيشريوهم المهم حتى هما كيكونوا البنان وكيكونوا فيهم واحد الطعم ديال النافع. وهادو كذلك ديال اللي كرنفال، يعني هما حتى هما بحال الشكل ديالنا، أي عيد وهادي كيحطّوا ليه الطقوس ديالو. أيوا كي كتشوفوا عاوتاني كاين هنا الفقّاص، يعني الفقّاص اللي معروف ديال إيطاليا، يعني كيكون باللوز وكيكون شوية قاصح. وهنا كذلك المعروفة البيتزا اللي هي هنا دايرين فيها تخفيض، يعني هاد البيتزا فريسكا يعني طرية دايرين فيها تخفيض €، 74 يعني رخيصة. وهنا كيف كتشوفوا هنا غناخد غير شوية الحوت مادام كاين البرد، بغيت ندير غير الغدا، اللوبيا والحوت السرديل. لقيت هذاك السرديل اللي كيكون صغير، موالفة كنلقى الكبير ما كيعجبنيش، هاد الصغير كيعجبني، يعني غير كنحيد ليه غير المصارون نغسلو صافي وكنقليه، كيجي زوين وبنين ما فيهش الشوك. وغادي ناخد واحد شوية باش غادي نطيب الغدا كيف كتشوفوا صافي. وهنا كيف كتشوفوا هنا حتى هنا عندهم الحوت طري، يعني الأشكال والأنواع ديال الحوت بتاخد بالكيلو، بتاخد غير الطرف، يعني اللي بغيتي يعني تاكل بأي حاجة، بغيتي ماشي كتير ماشي قليل. صافي هنا غادي نمشيو نضرب بكم واحد الجولة يعني خفيفة غير في السوق الأسبوعي ديالنا اللي دايمًا كنهبط ليه. واليوم يعني أكترية اليوم كان نهار ممطر، وكيعجبني أنا نخرج في النهار اللي كيكون فيه الشتا، كيعجبني الجو ديال هاد الشتا وهذا. وهاد السوق كيف كتشوفوا أنا ما درتش فيه بزاف، كان التليفون ديالي غادي يطفى، وداك الشيء علاش المهم صورت غير ال الفروتة، يعني ضروري أنا ملي كنجي للسوق كناخد الفروتة، كتعجبني الفروتة ديال السوق الأسبوعي اللي هو حتى هو مليء بالخضروات، جميع الخضروات، حتى من الخضروات يعني ديال المالين اللي كيزرعوا، يعني اللي كيزرعوا الخضرة كيجيبوا الخضرة ديالهم. كيف كتشوفوا هذا هو المحل اللي كنتقدم منه دايما الفروتة ديالي، غناخد داكشي اللي بغيت وغادي نمشي عاوتاني لواحد المحل اللي كناخد منه الأواني ديال الطبخ، وأي حاجة عجبتني كيجيبها جديدة كناخدها. أنا عجبتني هذه جابها اليوم ديال التومة وديال أي حاجة تتقرّض بها شي حاجة يعني ساهلة وثمن مناسب. يعني دايمًا كنتقدّم عنده كيجيب واحد الثمن مناسب، بحال هاذيك اللي كطحن ب2 €، وهادو كذلك ب2 € الحاجة. يعني هاد السطامبات ولا هاد المولات يعني زوينين ما كيلصقوا ما والو.
مجربة منهم واخدة منهم، يعني عمليين وزوينين، هذا كيبيع جميع لوازم اللي بغيتي. وهنا بالنسبة للمشتريات ديالي اللي بسيطة جدًا، أنايا نزلت غير باش ندور دورة وخديت غير هاد الشي بسيط في السوق، هادي نيت اللي وريتكم خديتها، يعني كيف شفتوا يعني كيطحنوا بها الفروتة، طحنوا بها يعني يدوية. العود ما تجبدي المولينكس هادي كانت عندك شي حاجة قليلة غتقضي بها. كيف كتشوفوا غادي تشوفوها من الداخل، أنا عجباتني وغنجربها إن شاء الله. والثمن رخيص يعني 2 يعني في المتناول. كيف كتشوفوا يعني فيها هادوك المميسات، وعندها هاديك اليد هي باش تتبقاي دير هكا باش كتحليك. وكذلك عندي هاد الحكاكة أنايا لقيتها يعني من قبل لقيتها في واحد السوبر مارشي، وأنا نلقاها حتى في السوق جايبها واحد السيد، حيت أنا كنمشي الصباح بكري للسوق وكنقضي شغلي وكنرجع لداري. كيف كتشوفوا زوينة ونفس طبق الأصل اللي لقيتها في السوبر مارشي اللي سبق لي شفتها، وبنفس الثمن يعني ماشي شي حاجة غالية. خديتها هنا ب8€، وفي السوبر مارشي دايرين ليها ب8€و90، يعني فرق غير 90 سنتيم. كيف كتشوفوا فيها هاد الطاجيرات اللي من يعني فين ما تبغي دير شي خضرة يعني كتناسب هاد الحكاكات كتوضعها. يعني بالنسبة لينا نجربها إن شاء الله، عجباتني وثمن رخيص. ومهم كيف كتشوفوا يعني كل حاجة باش كتقاد، يعني كاينة ديال الجزر وديال البصلة وديال يعني أي حاجة. وهذه ديال الهامبرغر زوينة عجباتني بأورو، وهذه حتى هي غير بأورو، يعني كديروا بها المعجنات. وهادو كذلك لقيتهم ولقيت عنده غير جوج، قال لي غنجيب مازال حيت خاصني ناخذ 4، حنا أفراد العائلة 4 زوينين ديال العصير وديال السموسي. وهادو هاد الكويس عجبني، كيعبروا به يعني لي ميزور ديال المكسرات ولا الزبدة وهادي، المهم عجبني صغيور. المهم هادو مشترياتي اللي هما بساط ومهم بغيت نشاركها معاكم. وهذا غدايا اللي هو متواضع جدًا. وديال الزربة أنايا غندير اللوبيا، وبطريقة اللوبيا تقريبا كلشي تبارك الله كيعرف اللوبيا كيف كطيب. أنايا اللوبيا يعني ما بيتهاش في الماء، حيت حتى الصباح بان ليا الجو مبدل والشتا، وقلت هاد النهار غير ديال القطاني، يعني مع ديك 6:30 فزقتها في الماء حتى جيت مع ديك 11 عاد طيبتها. كيف كتشوفوا أنا وضعت مطيشة محكوكة والبصلة والثومة، ودرت ديك الورق الرند ضروري كنديرها، يعني كتعطيها واحد البنة وفي نفس الوقت كتكون صحية. درت الملح والبزار والكركم والسكنجبير وصافي والزيت الزيتون. وهنا كنوضع الماء وغادي نخلط يعني الماء الكافي اللي غادي يغطي ليا اللوبيا ديالي. صافي راه كلشي عارف اللوبيا كيف يعني كطيب. كنسدو عليها حتى كطيب. يعني بالنسبة لينا غادي نضيف واحد المزود ديال كي كيقولوا ديال الحار، غنتسنى عليها يعني طابت غير يعني صافي قربت طيب، وغادي نلوح فيها داك الفلفلة حارة، واحد المعلقة ديال مطيشة العلب. وغادي نزيد غير شوية د الما غير باش يذوب ليا هاديك المطيشة اللي ضفت، وغنحركها وغنسدها غير واحد القسم صافي. وغادي توجد ليا على هاد الشكل. غادي نسدها غير الفلفلة طيب ليا، يعني في الجهد اللي طيب ليا الفلفلة وصافي ونطفي عليها. وهنا كيف غتلاحظوا خديت الحوت ديالي نقيته. يعني كلشي كيعرف ينقي الحوت، هاد الشكل ديال هاد الحوت اللي كيعجبني رائع، كنحماق على هاد احسن من السردين العادي الكبير، ما كيجيني شويه فيه الشوك بزاف، هذا ما فيه الشوك، يعني فيه غير داك السنسول الرقيق غير كيتحيد بوحدو صافي وكتكال هكاك. بالنسبه انايا هاد الحوت كندير فيه غير الحامض وكندير البزار والثومه صافي، وكندير الملح ونخليه غير شويه غير تيشرب ديك العطريه، ونديرو في الدقيق. تبارك الله راه كلشي عارف الحوت كيفاش كيطيب، وكنقليه على هذا الشكل. وها غديوتي طابت ديال اللوبيا، طحنت اللوبيا والحوت السرديل الصغير. بالنسبه لي انا ما درتوش كله، النصف الاخر حيدت ليه السنسول ودرته في المجمد. نتمنى يعجبكم الفيديو، وإلا عجبكم الفيديو ديروا جيم، والى اللقاء.